أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة قريش مكية. سورة قريش مكية. سورة نہیں ہے، سورة قريش مكية. سورة قريش مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف لإلاف قريش قريش إيلافهم إيلافهم رحلة الشتاء رحلة الشتاء والصيف. والصيف. اوكے کمپلیٹ آیت. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. رحلة الشتاء والصيف. بیٹی إيلافهم إيلافهم رحلة الشتاء رحلة الشتاء والصيف والصيف. فليعبدوا فليعبدوا رب هذا البيت رب هذا البيت الذي أطعمهم الذي أطعمهم من جوع من جوع وآمنهم وآمنهم من خوف. من خوف. اوکے بیٹی نہیں